حبوباتي عسولاتي سكراتي. اليوم جيت جبت لكم معايا عيد الحب. ربي يجعل ايامكم كاملة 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 حب وسعادة وهناء وفرح. حبوباتي عسولاتي سكراتي، احلى ما في الدنيا هو الحب. ربي يملا قلوبكم كامل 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 بالحب. حبوباتي كما تعرفوا مني تعود عندنا مناسبة ولا تعود عندنا حاجة ولا هيك، اول حاجة نبدو بها بعد ما نكونوا درنا التخطيطات نتاعنا هي نروحوا نديروا المشتريات، نشوفوا واش خصنا واش ما خصناش، واش الحاجة اللي عندنا في الدار واش اللي ما عندناش، واش الحاجة اللي راح نحتاجوها واش الحاجة اللي ما نحتاجوهاش. المهم حبوباتي كتبت نحلومتي الورقة تاعنا وخرجنا ديك الساعة، جبناه يوم كامل في التسوق باش نشوفوا واش خصنا واش ما خصناش. شرينا الحوايج وروحنا بهم هذيك الساعة للدار وريقناهم رتبناهم وجدناهم، خلينا الدنيا تاعنا نقية باه كي نبدو في عيد الحب ننطلقوا direct في هذيك التحضيرات نتاعو. جبت حبوباتي الحنة، جبت sparadrap، تعرفوا لازم اي مناسبة نحني فيها، دينية سنوية ذكريه هجرية، المهم اي مناسبة لازم نحني فيها سبه وتوليها حضره وخلاص. والصبغه هاي لازم سبوغه. وشريت حبوباتي طوابع هذوم تاع الاسامي عجبوني خلاص. كاين موديل تاع سيليكون، كاين موديل تاع الحديد، كاين ياسر خلاص les modèles، بصح انا عجبوني هذوم كي عادوا بالرسول اللي ترقصوا برك روعه، يعني عجبوني خلاص. شريت حبوباتي منهم وكنت مديسيديا باش راح نديرو في الدار ونديرو ال cordon bleu عادي خلاص. شرينا الشوكولا لبعضانا كل واحد هذا واحد، وكملنا المشتريات. انطلقت هذيك الساعة حنا لي جوزيف الحبوب وجد لي الحنة تاعي وبدا المسلسل تاعي، تروجتهم شوفوا حنتي شوفوا حنتي ونراقب تطوراتها. المهم مني تبدا مسكينه ونحيها حتى نتحب تروح بها انا يفضل المسلسل تاعي تاع شوفوا الحنة شوفوا الحنة. حلو ما تنتحر، قلت اسوء حاجة في الدنيا اخترعوها هي الحنة، من بكري نكرهها وزدتي كرهتيني فيها. ومن بعد حبوباتي ذيك الساعة درت الصبوغه تاعي كيما تعرفوني في شعري راني نتدردع كل مرة لون. كي كملت هذيك الساعة رويحتي وكملت قضياني وكملت اموراتي، بديت هذيك الساعة ننفذ في التخطيط اللي كنت مخططاته. اول حاجة قلت سما انايا نخدم بيديا نضحك عليهم ونقول حلومه حلومه شريت لي الشوكولا، هاي شهاره تاع البطالة كثر خير تبون، وجوزيف هاو شهار يشري لنا الشوكولا، وانا الوحيدة الماكثه في البيت، انا الوحيدة البطالة ما عنديش حتى مدخول. تسمى قلت انا نخدم بيديواتي ندير لهم الشوكولا نتاعهم من صنع يديا، ندير لهم الحلومه وليا والجوزيف. المهم نصنع حالهم بديا parce que مهما درت اي حاجة شريتها تسمى صوردات جوزيف، تسمى les ingrédients تاع اي حاجة جوزيف، ما عنديش مدخول خاص. donc وليت قلت ذريعاتي نخدم بيهم شوكولا حتى انا نشارك اخوتي ونمد لهم الشوكولا. شريت لهم Ferrero Rocher من شقشاقتي باه تسمى صورداتي من مصروفي الخاص، ما يعايرونيش يقولوا لي كي قعدتي البطالة الوحيدة اللي ما تخلصش انتي. وحكمت هذيك الساعة حبوباتي انطلقت بعد ما كملت الشوكولا، عديت البرتقال. البرتقال حبوباتي وقته يعني استغلوه في عصير، استغلوه في confiture، استغلوه في تحلية، استغلوه في اي حاجة. المهم راهو بنين خلاص، surtout هذوم اللي يجيو حامضين تقدري انك تخدمي بهم حاجة خير ما تاكليهم هكاك ولا شي. و vitamine C، وكنت تشوفوا في la grippe مدايره حالها، وكنت تشوفوا في صوتي راه راح قرجوماتي في حاله. العبد على الاقل يقوي روحه بشوي فيتامين ما يراطيش خلاص، هذا هو وقته يستمتع به حتى يقولوا خلاص خرجكم، غير يقعد برك مكمل معنا رمضان نستمتعوا على الكيف. العصير هاو في القناة حبوباتي، والله عصير طبيعي خرج بالزايد رحمه ربي. ودرت لهم حبوباتي المشروب تاع الاوريو والمارشميلو بالدونات، قلت بما انه يعني عيد الحب ديما معروف شوكولا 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 شوكولا، حتى المشروب نديروه بالشوكولا. ودرت حبوباتي معاهم التحلية ذي عجبتني ياسر خلاص، كنت نشاركها معاكم في القناة حبوباتي. بعد ما ينزل فيديو هذا ان شاء الله نحط لكم الوصفة بالتفصيل. ودرت حبوباتي ال salade، شرشبت البطاطا السناريه، المهم خلطتها درتها مشكلة، الكاطو المالح الترشي حري والوذنيه عاد يزفروا. المهم ورجلت هذيك الامورات تاعي شوية. جوزيف بطل جو مليح غدوه والجو رباعي، نروحوا نخرجوا نديروه برا خير، ونديروا شوا ونديروا دجاج محمر خير من انا كنت كيما شفتوني قضيت حوايج ال cordon bleu. كان في التخطيط نتاعي راح ندير cordon bleu في الدار عادي، يعني ما كنتش مديسيدي خلاها الخارجة. قالهاش المصري ما كذبتش خبر، قلت له ايوه بديت direct نوجد. جاب لي الشوكولا ستيك، المهم بيخير في الاحمر باهي بنت عيد الحب. هيا وليت هذاك الشيء اللي وجدناه في la table وريقلته في la table على اساس راح نديرو في الدار. قلت نخبي ال cordon bleu نديرو خطره اخرى ونروح نستمتع خير. وليت قلت الشوا ديما معاه الرغيف، خي تعرفوني نموت على الرغيف، قلت نزيد ندير القريبات تاع الرغيف. وقلت بما ان ديما يعني الشوا نديرو حميص نديرو حميص نبدلو شوي. درت البابا غنوج حبوباتي، حتى البابا غنوج دوك نشاركو معاكم حتى هو. المهم حبوباتي هذيك الساعة بعد ما تبلت دجاجتي حطيتها الله الله. الله باه تبات في التتبيله. زدت وجدت ذوك اللحمومات ضربتهم حتى رقاقو. كي كملت هذيك الامور كامل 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 باه رحت هذيك الساعة ل la tarte. La tarte تشفوا عليها بكري، قلت نرجعوا مادام رايحين للعطيل نرجعوا les souvenirs تاع بكري. يا اخي تشفوا عليها دب زائد دب تساوي الحب، شكون ما كانش يديرها قلب ذا والدب ونبعثوها لصاحبتك لامك لاي حد. المهم اكيد الجيل تاعنا راه يشفى على دب زائد دب تساوي الحب. هيا قلت نديرها كي شغل تاع ولاد صغيرين. وجدنا ذيك الساعة حبوباتي كلشي نتاعنا، رحنا رقدنا. والغدوه جوزيف الحبوب نوضني بالكوجاكه حمراء والمناكش. يا اخي مسكين حبوب، قلت في الليل صايي وعطاني كلشي ظهر مخبي ذما في جيبه باه الغدوه يفاجئني بيهم وينوضني بيهم. لمينا حويجاتنا بعد ما فطرنا ذيك الساعة ورحنا للغابه. جوزيف ولا الشيف بوراكا وسختراكش هو يظل يتفرج عليهم في اليوتيوب ويقول لي كي نخرجوا نديروهم يطيبوا في البيدون يطيبوا في البيدون. انا وحلوه ما شجعناش الفكرة، قلت محال راح طيب وش اللي دجاجه حطيه في البيدون في دقيقة على الجمر وش حيطيبها. المهم قلنا معليش نخوضوا المغامرة وفرات، دينا كلش احمر وابيض احمر وابيض. هزينا انا وحلومه الحويجات اللي كنا اصلا موجدينهم وريقلنا كلش. قلت الحوايج اللي وجدتهم وكل نديهم كيما راهم والالوان اللي عملتهم نديرهم كيما راهم، غير تتغير المكان برك. كنت نديسيديا في الدار نولي ندير في الغابة خير. وزيد ربي عطانا واحد الجو يا ربيع بامتياز، روعه روعه روعه، جو يهب الفرات. وغدينا معانا الحيوانات والولاد يلعبوا. المهم يعني واحد الجو ما عندي ما نقول لكم. وجدنا ذيك الساعة الحوايج نتاعنا حطيناهم على رواحهم يطيبوا، رحنا ناكلوا في السقوطات. وانا نصر لكم كل مرة نصور لكم شوي نصور لكم شوي، نقول مهم نشارك حبوباتي معايا. حتى طاب ذيك الساعة الغدا نتاعنا ووجدناه وحضرناه حبوباتي. واش نقول لكم، طاب روعه الحق تاع ربي، بنين. وزيد عم بالك جات مع الخرجه على الكيف، خطركش كلش تاع salade باردة وبابا غنوج يتكل بارد مع الشوا سخون، يعني جات مليحة خلا. هنا عيط لي جوزيف ما يلاويش السخانه، قال وانا ندز في يدي في القطن نجبد، قالك ما عندكش احساس. قلت له ولفت انا الطاجين normal نقدر على السخون. هزيتها انا فيديوهاتي كنت تشوفوا فيهم وحطيتها لهم انا لهنا باه تبرد، خاطر هما ما يحملوش سخانه، يقربوا يطلع ذاك la vapeur يموتوا يتحرقوا، ما قدروش. انا يديواتي والفوا صايع على عادش الحرارة تاثر فيهم خلا. يا اخي لقينا الدجاجة طابت زبدة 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 والبنه، parce que شغل ما طيبش ناشفة، طيب في الصوص واستندتها في هذيك sachet اللي طيبوا فيها. تسمى ما عندي ما نقول لكم ذابت مش طابت، تعرفوا زبدة زبدة والبنه تسمى ما راح منها والو. فك البدون تروح لك هذيك التتبيله لا يروح منها ملح لا والو. المهم عقبناها حبوباتي تهبل تهبل فرات. العائلات ربي يبارك جا الجو ربيعي، خرجوا حتى هما الوليدات يلعبوا في البالون، الحيوانات دايرين عاملين حاله. المهم خرجوا الكلاب، صحبنا الكلاب اصحابنا الكلاب الله يبارك جبناهم معانا عطيناهم la pommette فوك يتغدوا. يا اخي ولاو داروا لنا حراسة، قعدوا معانا يوم كامل عقبنا معاهم جو يهبل. ومن بعد قال لي جوزيف هي شجرة تاع البلوط، انا البلوط من الاف السنين ما شفتوش، يا شفتو قلت يا سبحان الله اول مرة في حياتي يعني نشوف الشجرة تاعو. والبلوط عندي مده زمنية فوق ما انا ما ناكلوش parce que ما نحبوش خلاص، حنا تما ما نشروش ما نستعملوش. المهم حبوباتي شفتو سبحان الله كيف يجي صغيرون خلاص، وحاولت نصور لكم الكعيبه مليح مليح مليح. من بعد قطف لي جوزيف كعبات باه نعتهم لكم. تفكرت بكري كي نديروهم ظوافر ونظلوا فرحانين بظوافرنا زعما طوال، الكعيبات صغيرين لقوا غير في صبعي صغير، عييت نجرب في صباعي الاخرين ما حبوش يصلحوا لي. نحالي جوزيف كعيبات هذيك الساعة وحكمنا تقهوينا وقعدنا قصرنا تمتعنا، جبنا وقت اكثر من رائع، وكانها مزرعة تعرفوا بالحيوانات. قلت لكم والله نشتي الحيوانات نتفرج عليهم ماشي نربيهم، بصح نشتي نتفرج عليهم كي شغل المزرعة. يعني عقبنا وقت الحق تاع ربي يهبل يهبل يهبل، العبد يحس بروحه قبله شارجه روحه منه وجديد وجاب طاقة جديدة وراح يزيد يعاود ينشط اكثر واكثر. يعني الحق تاع ربي فوتنا وقت يهبل يهبل، فات يوم الحب مملوء بالحب بامتياز. كي كملنا الرحلة تاعنا لمينا هذيك الساعة حويجاتنا روحنا للدار. كي روحنا للدار هاكو تعرفوا كل شيء تغسل parce que الفحم وكل شيء، يعني القش كامل كامل والحوايج كامل يحطوا يتغسلوا. انا عديت نغسل في القشيشات وحلو ما عدت تغسل في المعنات هذوك الحوايج اللي ديناهم. لمينا الدنيا سيقنا فرزنا كلش قفضنا ضربناها بتدويشه الله الله. وفات اليوم اكثر من رائع. وما بقى لي انا غير باش نقول لكم نحبكم نموت عليكم ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.